الريز هو عنصر أساسي عند الفراعنة. جميع الاختراعات القديمة كانت قايمة عليه زي المواد البترولية عندنا، وبالتالي مفيش ريز يبقى مفيش طاقة تمد الاختراعات اللي معمولة، فهو يعتبر جزء أساسي من أي اختراع كان موجود بوفرة في زمن الفراعنة، ولكن مع مرور السنين تم استهلاكه ومبقاش موجود إلا في أماكن معينة ومحدودة، ومش أي حد يعرف مكانه ولا حتى يعرف الطريق ليه. لازم يكون خبير في الريز وعنده معلومات كافية تخليه يقدر يستخرج الريز بكل سهولة، زي العالم باموس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصتنا النهاردة الفرعون الحديث الجزء الخامس من الموسم الثاني. بس قبل ما نبدأ تعالوا نصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. الملك مينا السابع من أعظم الملوك اللي في عصرنا. المقبرة بتاعته أكيد هيكون فيها ريز. الخطة دلوقتي يا دكتور إن احنا نروح المقبرة وندور على الريز هناك. مين الملك مينا السابع؟ ايه ده؟ هو انتوا لسه ما اكتشفتوش مقبرته؟ لا، هو تقريبا احنا يعتبر ما اكتشفناش حاجة من الفراعنة غير نسبة قليلة قوي بعد اللي انا شفته وسمعته. طيب انا دلوقتي محتاج ضروري خريطة قديمة من العصر القديم، عصر الرحالين، مش خريطة جديدة بعد التقسيمات اللي حصلت في افريقيا. انا مش عارف قصدك ايه، بس احنا عندنا متحف اسمه متحف الرحالين، واللي فيه مقتنيات من العصور القديمة فعلا، وفي مقتنيات لرحالين سابقين اللي كانوا بيسافروا العالم بأدوات بسيطة خالص. أعتقد ممكن تلاقي الخريطة دي هناك. بيروح العالم باموس مع الدكتور للمتحف، واللي طبعا عليه حراسة، واللي صعب أو مستحيل إنهم يقدروا ياخدوا حاجة من المتحف مهما حصل. بيخش العالم باموس مع الدكتور المتحف وبيتفرجوا على المقتنيات اللي موجودة في المتحف، وبيحاول باموس يدور على اللي هو عايزه، بس يظهر إنه ملقاش أي خريطة، وكان في إحباط ظهر على وش باموس إنه ملقاش حاجة. بس فجأة بيلاقي صندوق لوحده في آخر الركن، وكأن في سبوت على المكان إن الصندوق ده هو اللي بتدور عليه. بيقرب فعلا منه وبيلاقي خريطة وبوصلة لوحدهم في مكان لوحده. فرح جدا العالم باموس إنه لقى الخريطة، ولسه هيكسر إزاز الصندوق عشان ياخد الخريطة، بيوقفوا الدكتور بسرعة وبيقول له: أنت بتعمل إيه يا مجنون أنت؟ إيه يا دكتور؟ الحمد لله لقيت الخريطة، هاخدها بقى. هي كانت ضايعة في بيتك ولقيتها وهتاخدها عادي يعني؟ لا طبعا، ما ينفعش، الموضوع مش سهل، لازم يبقى في خطة محكمة عشان نقدر نسرق الخريطة من المتحف من غير ما حد يعرف أو ياخد باله. بيعرف الدكتور شوية معلومات عن المتحف، من ضمنها إن المتحف آخره الساعة 5 وبيقفل، والحراسة على المتحف هم شخصين بس على البوابة وشخص تاني بيراقب الكاميرات. فكر الدكتور في خطة تخليهم يسرقوا الخريطة من غير أي قلق أو مشكلة. ابتدى الدكتور إن يرسم ويقلد الخريطة اللي موجودة في المتحف عشان يقدروا يبدلوها، ولما يخلصوا مهمتهم يرجعوا الأصلية تاني للمتحف. فعلا الدكتور ابتدى يرسم الخريطة ونجح بنسبة 10% إنه يرسم خريطة شبهها، ومحدش هياخد باله إن شاء الله. استنى الدكتور وباموس لبعد الساعة 5 وبدأوا في تنفيذ الخطة، واللي هي كانت افتعال مشكلة بره، واللي هتخلي الحراس يتحركوا من مكانهم يشوفوا المشكلة. واتفق فعلا الدكتور مع ناس تعمل الحاجة دي. المشكلة كلها في الكاميرات واللي قاعد في الأوضة، وكمان الكاميرات بتسجل، فكان الحل هو تعطيل سيستم الكاميرات مؤقتا وتثبيت الصورة على حاجة ثابتة وكأن مفيش حاجة حصلت. وده كان سهل بالنسبة ليهم بسبب حبوب الذكاء. فعلا بينفذوا الخطة وبيدخلوا المتحف، ولكن العقبة اللي ما عملوش حسابها هم هيفتحوا ازاي الصندوق الزجاجي بدون تكسير الإزاز. فضلوا يفكروا شوية في الحل لغاية لما اكتشفوا ان الصندوق بيترفع عادي ويقدروا ياخدوا الحاجة بسهولة. يظهر ان الحبوب كانت شغالة نص نص. بيبدلوا الخريطة الأصلية ويحطوا اللي الدكتور رسمها، وبيرجعوا كل حاجة زي ما كانت. بيرجع باموس والدكتور لمكان تصنيع السلاح في الصحراء، وبيبدأ باموس يبص في الخريطة بتمعن عشان يقدر يحدد مكان المقبرة فين بالظبط. لكن الموضوع برضه ما كانش سهل. ابتدى باموس يعصر دماغه عشان يقدر يفكر مكان المقبرة ممكن تكون فين بالظبط، وبعد تفكير عميق وتحليل أكتر وأكتر قدر يحدد تقريبا ممكن تكون وجهتهم التانية فين بالظبط. وشاور فعلا باموس على مكان المقبرة، واللي طلعت في السودان مش في مصر. الدكتور بيكلم باموس وبيقول له: ده كده المقبرة دي مش في مصر، دي في السودان. وباموس بيرد عليه: أنا ما أعرفش إنها بلد تانية، زمان مصر كانت هي البلد الأم في أفريقيا، وكانت مستحوذة على 75% من قارة أفريقيا.
وباقي الدول المجاورة كانوا بيخضعوا لحكم مصر، فبالتالي كانت مصر تعتبر هي افريقيا. معرفش ليه اتقسمتوا بقى كل واحد ليه الدولة بتاعته وقوانينه المختلفة. زمان كنا ايد واحدة ضد اي عدو يقرب ناحية القارة، قانون واحد وملك واحد وقرار واحد، مكانش في اختلافات جسيمة، كنا قوة عظمى. ولكن يظهر ان العدو نجح في مخططه انه يشتتنا ويخلينا متفرقين. بس دوري دلوقتي اني اقضي على العدو وارجع كل حاجة زي ما كانت ويمكن احسن كمان، وانا اللي هغير المستقبل. بينبهر الدكتور بكلام باموس وقد ايه الحضارة الفرعونية كانت عظيمة، وقد ايه فعلا لو كانت القارة تحت حكم واحد كان الموضوع بقى مختلف تماما دلوقتي وما كناش عالم ثالث ابدا. اتحمس الدكتور جدا مع باموس وقرروا يخوضوا رحلة المخاطر للسودان، واللي هناك مقبرة الملك مينا السابع، عشان يقدروا يلاقوا الريس. لكن السودان في الوقت الحالي كانت اخطر مكان بسبب العصابات وبسبب الحروب، وهل اصلا سهل يقدروا يلاقوا المقبرة دي ولا لا؟ مخاوف ورحلة خطيرة مستنية الدكتور وباموس عشان يقدروا يلاقوا الريس. هل يا ترى الرحلة هتكون صعبة وهينجحوا ولا لا؟ كل ده هتعرفوه في الجزء السادس من القصة. لو عجبتك القصة دوس لايك واشترك في القناة، اشوفكوا تاني في قصة جديدة. سلام.